اللي هتقولوه ربنا عالم ان احنا بص اقول لحضرتك على حاجه. اول حاجه احنا هنقول كلام ما فيش فيه ادانه لحد، ما فيش فيه غلط لحد، ما فيش فيه اي كلام. دستور الف ب عداله اجتماعيه. الناس دي كل طلباتها الف ب دستور، الف ب عداله اجتماعيه. ايه هي بقى الف ب دستور، الف ب عداله اجتماعيه؟ الناس اللي هي طبعا حافظه الدستور وعارفه الكلمات دي كلها هم اللي يعرفوه عننا، احنا مش عارفين عنه حاجه، بس كل اللي نعرفه ان الف ب دستور ان اي مواطن مصري من حقه ان يكون ليه عيشه كريمه. ايش عيشه كريمه في بلد؟ ان وحده سكنيه عيشه كريمه. احنا ساكنين ايه العيشه الكريمه دي؟ امسكها وحده. هو حضرتكم ساكنين فين؟ في مدينه السلام. مدينه يعني الاعتصام ده مدينه السلام ولا المقطم؟ لا مدينه السلام والنهر. الناس دي بقى لها بالظبط من 28 يناير من اول الانفلات الامني ما حصل. الناس دي كانت قاعده في شقق ايجار. في منهم عشان ابقى في صدق في الكلام، في منهم ناس اتطردت من الشقق بسبب ان ان البلد وقعت، فما فيش شغل، ففي بطاله، فما فيش ايجار ندفعه، فصاحب الشقه مشاني عشان ما اديتوش الايجار. وفي ناس منهم صاحب الشقه طلعت اشاعه ان كل واحد قاعد في شقه هياخدها وهيبلطج فيها ومحدش هيطلع رحمه. جايب له 5 6 انفار وراحوا مطلعينه. في ناس منهم عقدهم خلص وصحابات الشقق مش عايزين يجددوا لهم. ادي ال3 حالات بتاعت الناس دي. كلام جميل. فالناس دي ابتدت تجمع نفسها. كانوا في الاول حوالي 300 اسره. طبعا العدد ابتدى يتزايد مع طرد الناس من الشقق. كلام جميل لغايه ما وصلنا ل 1600 اسره او 1700 اسره. الناس دي راحت في جميع الجهات الرسميه. اول جهه رسميه راحوا لها رئاسه الوزراء. فضلوا قاعدين يجي اسبوع على الرصيف قدام رئاسه الوزراء. ايام كان اياميها ماسك رئيس الوزراء احمد شفيق. ما خدناش منه غير يعني شويه اوهام وكلام من غير تنفيذ. جه الاستاذ عصام شرف اول ما استلم، جه قابلنا في اول يوم استلم فيه، نزل لنا على ارض الواقع على الرصيف. يا جدعان طلباتكم ايه؟ طلباتنا كذا كذا كذا، ان احنا عايزين شقه نقعد فيها. قال لك خلاص امين. بعت اتوبيسات شالتنا وخدونا رمونا في معسكر مغلق في مدينه السلام، وجابوا لنا 170 خيمه او 175 خيمه برضه عشان يبقى فيه. تخيل بقى 1600 في 175 خيمه، احسبهم انت اضربهم على الكالكوليتر عندك كده. ها وانت 600 فرد ولا اسره؟ كل اسره اللي معاه عيلين، اللي معاه 3، اللي مش مخلف، الست المطلقه اللي ما معهاش راجل، يعني ايه كوكتيل. فانت اضربها حضرتك على الكالكوليتر كده. شوف 1600 اسره، يعني متوسط الاسره 3 انفار في 1600 يعملوا مع حضرتك 5800. اقسم ال 5800 على 175 خيمه، شوف يعملوا معاك كام فرد يقعدوا في الخيمه. خد بال حضرتك. فضلنا الكلام دوت من 7/3/2011 فضلنا قاعدين لغايه يوم 1/5/2011. مفيش اي خطوه ايجابيه اتعملت، فاضطرينا ان احنا نزحف للمحافظه، المكان اللي هو مسؤول عن. خلاص احنا رئاسه الوزراء خلصت مسؤوليتها وقالت مسؤوليتكم عند المحافظه. رحنا زحفنا عند المحافظه. كان اياميها اسمه ايه وزير اللي كان محافظ بتاع القاهره؟ عبد العظيم الوزير. طلع بكل غباوه، بعدم وجود انسانيه، بعدم وجود اي دين، بعدم وجود اي مله. قال لك انا ما عنديش شباك اديهولكم. رحنا صورنا له 3600 وحده سكنيه في مدينه النهضه فقط، غير 6 اكتوبر، غير العبور، غير الشروق، غير بدر. احنا صورنا له الحته القريبه لينا 3600 وحده سكنيه. لا مش مقفولين، هم مش مقفولين استنى يا ستي، هم مش مقفولين، هم دلوقتي متخربين. حتى السلك اللي في الحيطان مخلوع من الحيطان، مفيش باب، مفيش شباك، مفيش حوض، مفيش حنفيه. يعني اقول لحضرتك في مثل كده بلدي عندنا بيقول لك ايه، يعني استخسروا فينا حاجه زي دي وسابوها العته تاكلها، سابوها للنهب والسرقه واستخسروا يدوها لنا. كلام جميل. حضرتك اسف في الكلمه، انت لو مربي كلب عندك في البيت تنزل تشتري له تقفيصه، لو غاوي حمام بتعمل غيه، لو عندنا ست من الناس بتوعنا غاويه تربي طيور بنعمل لها عشه. خد بال حضرتك الكلام ده كله قلناه اعتبرونا فراخ واعملوا لنا عشش.
يعتبرونا فراخ مش بني ادمين اللي ربنا كرمهم، ها، واعملوا لنا عشش. طبعا يوم 1/5 رحنا المحافظه، فضلنا يمين يجي 3 4 ايام هناك، وفي الاخر طلع نائب المحافظ عادل طه، الاستاذ عادل طه، قال يا جدعان ارجعوا خيامكم، وفي لجنات هتنزل لكم تبحث عنكم، وفي شهر 6 هنكون مسلمينكم الشقق بتاعتكم. يعني الناس كانت صادقه ونفذت، ونزلت يوم 4/6 عشان تندى على اسامي الناس اللي هتسلمهم. كانت هنا الكارثه والمأساة، هنا كانت الكارثه والمأساة لما 1600 اسره تيجي تقول لي اللي يستحق منهم 127 بس. وانا من الناس اللي عملوا لها بس ما تستحقليش ليه؟ بل حضرتك لما تيجي تقول لي 127 اسره بس اللي تستحق من 1600، يبقى انت كنت بتعمل بحث جايب لامم رجاله من على القهوه واخدين مكيفات وبعتهم يشتغلوا. اصل معلش لما نبقى انا 1600 واطلع صف منهم 120 بس، مش منطق. خد بالك الابشع، يعني بص حضرتك الابشع بقى اللي جاي، ان ال 127 اللي طلعوا 50 اسم بس هم اللي متواجدين في الخيم، وبقيه ال 77 اسم اللي موجودين يستلموا الله اعلم. لا استنى يا ست عشان ما نشيل بس بالباطل، الله اعلم اذا كانت اسامي وهميه. يعني انا قاعد كده اكتب محمد حسين طارق علي، اكتب طارق حسين مصطفى مش عارف ايه، الله اعلم يا اسامي وهميه يا اسامي ناس حصل تبديل، الله اعلم. عشان برضو ما انا ما اعرفش هم دول ايه، بس هو استنتاجات ان يحصل اسامي وهميه يحصل تبديل في الاسامي قصاد بقى، قصاد اي مصالح بقى. خد حضرتك فكانت صعبه، بقى لها 4 اشهر مرمي وفي المهزله دي، وفي الاخر تحصل يعني حاجه عيل صغير ساذجه جدا ما ينفعش يقتنع بيها. لما 1600 طلع لي 127 يستلم منهم 50 طبعا شيء حاجه عبيط، حاجه يعني الواحد المفروض ان هو مثلا لو اقول 900 اقول 500 اقول 500 ده كده مش الوقت كده تلت 1600 تلتهم 530 533 500 مثلا عنده شقه ومزور لكن 120 طبعا صعبه. طبعا حصلت للناس عمليه ذعر على يأس على انت وصلتني يا مسؤول ان انا ابقى بني ادم وحش او غلط، مع ان انا مش غلط ومش وحش. انا كل اللي بطالب بيه اعتبرني فراخ وحطني في عشه. طب هو معلش سؤال، هو يعني ال 1600 كلهم كانوا مستأجرين ولا ناس يعني مثلا حصل انهيار المقطم الكلام ده؟ كلهم مستأجرين. في منهم ناس ممكن يكونوا عايشين مع اهاليهم برضو عشان يبقى فيه الكلام طالع بمنتهى الصدق. ممكن تلاقي فيهم ناس عايشين مع اهاليهم، مثلا شاب مثلا زي حالاتي مثلا عندي 3 اخوات صبيان وانا اتجوزت وعشت بمراتي معاهم. طبعا برضو بالنسبه لهم بالنسبه لي عيشه مستحيله. استحاله طبعا 3 رجاله في البيت ومعاهم ست غريبه. طبعا هي مش على طول هيبقى ممكن يبقى فيهم ناس من نفس النوعيه، فطبعا ممكن انا اجي الاقي شيء زي دوت الحموات والمرات الابن حضرتك. بس المعظميه اقول 95% من الحالات دي مستاجرين واقترضوا، 95% او 99.9 مستاجرين واطردوا من مكانهم. كنا نرجع للحسبه بتاعت 1600 نضربهم في 3 يعملوا 5800 765. فتخيل حضرتك انت تقبل الخيمه نعتبر ان فيها 10 يعني على انت لو عندك اوضه بس هتقبل تسيبها وتقعد انت ومراتك واولادك مع 10 رجاله غرب باولادهم وعيالهم؟ طبعا شيء طبعا مستحيل جدا. فده بحد ذاته اكتر برهان للاقناع، اكتر برهان للاقناع. الناس اللي نايمه دي اكتر برهان للاقناع. حضرتك اضرب على الكمبيوتر اللي طبعا الكمبيوتر دوت جهاز لامم كل شيء عن اي بني ادم في مصر من ساعه ما اتولد لغايه اللحظه اللي هو واقف فيها، كل شيء مكتوب على الكمبيوتر. انا حصل قبل كده مشكله مع ضباط شرطه، فقالوا عليا ان انا ببيع مخدرات. خد حضرتك يعني احنا هنخرج بره الموضوع لحظه بس عشان اثبت لك حاجه. فمامور القسم قال لهم اضربوا عليه على الكمبيوتر، شوفوا على لقيته مخدرات ما تخرجوش. ضربوا على الكمبيوتر عرفوا انا خدت ابتدائيه من مدرسه ايه،
خدت اعداديه من مدرسه ايه، الثانويه العامه بتاعتي كانت في مدرسه ايه، البكالوريوس بتاعي كان طالع منين، تخصصي شعبه ايه، من على الكمبيوتر. واخد بال حضرتك؟ فطبعا هم بيعملوا ابحاث اجتماعيه، طبعا ابحاث فاشله. انت راجل عندك جهاز عظيم زي جهاز الكمبيوتر ده، وانت قاعد مكانك في المكيف طق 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 طب يعني هتجيب كل بياناتي. واللي حضرتك اثبت لك ان هم ضربوا على الكمبيوتر وطلعوا بيانات، ان انا من ضمن الغلطات اللي هم عملوها حاطين في الكشف اللي مطلعينه اسم الزوجه بتاعتي، حاطين لي اسم والدتي مش اسم زوجتي. طيب الطلبات دلوقتي طلبات عشه الاعتصام للفراخ دي بس. الاعتصام ده مفتوح لغايه تنفيذ الطلبات ولا لغايه؟ لا حضرتك هقول لحضرتك على حاجه، الاعتصام دوت موجود لغايه ما يذبحوا الفراخ يا يسكنوا الفراخ. ده احنا قلنا شعار هنا، يا تسكنونا يا تموتونا، ده شعار بس. يعني حضرتك بقى يا يجيبوا سكينه ويسموا الله اكبر ويذبحوا الفراخ دي، يا يشوفوا لهم عشش ويحطوا فيهم الفراخ، يعتبرونا حمام اللي صاحب اللي هاوي حمام بيكلف وبيبني غيه فوق السطح عشان يسكن الحمام. صح كده. اللي بتربي شويه فراخ بتهيئ لها العشه عشان لما تبيض يتحافظ على بيضها والفرخه تكبر والكلام ده. اللي بيبقى لا مؤاخذه عنده كلب بيبقى يشتري له تقفيصه، واخد بال حضرتك، وبينيمه في التقفيصه عشان الشمس ما تاكلش دماغه وعشان النطره لما تيجي. وقابلين ان انتوا تدفعوا طبعا ايجار مثلا. احنا عندنا على اتم الاستعداد ندفع ثمن التعاقد بتاع الشقة لا يتجاوز عن مبلغ اللي هو 1014. كم؟ 1014. لا يا عم احنا عندنا استعداد ندفع لا يتجاوز عن 3000 جنيه. الحد الاقصى 3000 جنيه والحد حد الادنى اقصى 3000 جنيه. وعندنا استعداد كل شهر احنا مأجرين الشقق ب 375 جنيه، في ناس مأجرة ب 425 جنيه، غير نور غير غاز. احنا عندنا استعداد ندفع الايجار الشهري اللي هو ال 70 جنيه اللي هو بيدفع. وفي حاجه ثانيه اصعب، في حاجه ثانيه حضرتك اصعب. الناس دي كلها كان قبل المشكله دي كانت بتتغير محل اقامتها كل 11 شهر، اللي بيتعمل لهم عقد استضافه لمده 11 شهر. تخيل عفش كل 11 شهر تطلع بيه في مكان تاني. تخيل ممكن يعني عايز تغير عفش كل كام سنه، كل 3 سنين عايز تغير عفش. هو ده ملخص الناس يا استاذ الفاضل، ونتمنى من الله عز وجل سبحانه وتعالى هو الوحيد اللي قادر انه يرحم الناس دي من العذاب اللي هي فيه. بس شكرا ربنا يوفقك. تم التسجيل مع مجموعه من المعتصمين ناس بيرو